يطلق مركز التعليم البيئي الأسبوع التاسع بالشراكة مع سلطة جودة البيئة أسابيع لمراقبة وتحجيل الطيور، حيث أن المركز هو من المراكز المتخصصة في عملية التحجيل، وهي عملية وضع حلقة على رجل الطائر وإطلاق سراحه وعودته للطبيعة بعد وضع اسم فلسطين رقم متسلسل على هذا الطائر، ويتم تتبع خطوط هجرته. في هذه الأسابيع يتم تسليط الضوء على أهمية التنوع الحيوي في فلسطين، وعلى أهمية الطيور كمؤشر من المؤشرات الحيوية لجودة البيئة والطبيعة. نقوم بالتجوال وجولات في الطبيعة، ويتم استقبال الزوار والطلاب في المركز خلال هذه الأسابيع بشكل مكثف، ومن خلال الرحلات ومراقبة الطيور في الميدان. هذه الشراكة مع سلطة جودة البيئة أهلتنا لأن نقوم بدراسة الطيور وأنواعها، وأطلقنا السنة الماضية قائمة بأنواع طيور فلسطين دولة فلسطين على حدود الرابع من حزيران، والتي تشمل الضفة الغربية وقطاع غزة والقدس. وتم التركيز على 373 نوع من الطيور اللي تم توثيقها وتحجيلها من خلال المراقبة وعمليات التحجيل والدراسات كقائمة أولى لحدود دولة فلسطين. طبعا بمناسبة الأسبوع الوطني لتحجيل الطيور وبمناسبة يوم البيئة الفلسطيني الذي يصادف 5 من آذار من كل عام، يأتي الأسبوع الوطني لتحجيل الطيور ضمن تلك الفعاليات بالتعاون مع مركز التعليم البيئي، والذي يعني بالدرجة الأولى المحافظة على التنوع الحيوي والطيور بكافة أشكالها وأنواعها، الطيور المهاجرة والمقيمة والزائرة، والتي يتم تصنيفها وعمل قوائم خاصة بها من قبل مركز التعليم البيئي كمرجع أساسي يتم الاعتماد عليه في معرفة كافة أنواع وتصنيفات الطيور. لذلك فإننا في سلطة جودة البيئة نعمل بالتعاون وبالشراكة مع مركز التعليم البيئي من أجل الاحتفال بتلك الفعاليات، والهدف منها هي المحافظة على التنوع الحيوي والمحافظة على البيئة والمحافظة على الطيور بكافة أشكالها وأنواعها. طبعا تحجيل الطيور هي طريقة علمية لدراسة الطيور وتتبع خطوط هجراتها من خلال وضع حلقة معدنية. هاي الحلقة بتكون بمثابة هوية لهذا الطير. طبعا بعد ما نحط الحلقة بناخذ مجموعة من المعلومات والقياسات عن كل طير، زي نوعه، نسبة الدهون، نسبة العضلات، اختلاف أطوال الجنحان، طول الجناح وطول الذنب. طبعا هاي المعلومات بيتم تدوينها في دفتر خصوصي يتم ترحيلها سابقا على برامج خصوصي في الكمبيوتر، وحفظها لتجميعها وعمل مجموعة من الدراسات بعد تجميع وتحليل هاي المعلومات.